السلام عليكم ورحمة الله. ليلى عبد اللطيف توقعت فأذهلت العالم بتوقعاتها التي حدثت بالفعل. شاهد ما قالته ليلى عبد اللطيف وشاهد التوقعات على أرض الواقع. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة مثيرة اليوم. قالت ليلى عبد اللطيف في حلقات سابقة وتوقعات، وهذه التوقعات حدثت بالفعل. تعالوا معنا نرى ماذا قالت ليلى عبد اللطيف في أول حوار لها، حيث قالت: للأسف سنرى في المرحلة المقبلة قيام العدو الإسرائيلي باستهداف بعض المواقع العسكرية في لبنان. وبالفعل حدث هذا التوقع بالفعل، حيث أفاد مصدر أمني في التلفزيون العربي اللبناني باستهداف غارة إسرائيلية للجيش اللبناني في منطقة العامرية جنوب لبنان، مما أسفر عن وقوع إصابات في صفوف الجنود. وفي توقع آخر لليلى عبد اللطيف عن سعد المجرد المطرب، حيث قالت: سعد المجرد بريء 100%. سعد المجرد بريء، إنه بريء، نعم نعم بريء، براءة الذئب من سيدنا يوسف. ثم بالفعل شاهدنا عبر التلفزيونات العالمية، حيث قال التلفزيون العالمي الفرنسي: قد شهدت قضية النجم المغربي سعد المجرد والمتهم بابتزاز لغة بيول تطورات جديدة من بعد ما قادت النيابة العامة الفرنسية بحبسها وحبس باقي المتهمين الآخرين في ختام اليوم الرابع لجلسات الاستماع لكل المتهمين. كما طلبت النيابة العامة بحبس المتهمة لو غابريو لمدة سنة مع وقف التنفيذ وغرامة مالية 200 ألف يورو، فيما تواجه والدتها حكما بالحبس لمدة 18 شهر مع وقف التنفيذ وغرامة مالية 10,000 يورو. ثم بعد ذلك توجهت ليلى عبد اللطيف في توقع آخر، حيث قالت: بنشوف في منطقة الوزاعي والجناح بتكون مسرح لبعض الأحداث المؤسفة، والطريق الساحلي سيكون مغلق في الاتجاهين، ومنطقة خلدة بقلب الحدث من جديد. بالفعل صرح التلفزيون اللبناني بأن الهجوم الإسرائيلي في العاصمة اللبنانية بيروت منذ الليلة الماضية، وتحديدا في منطقة الجناح، استهدف مجموعة من السيارات في تلك المنطقة في منطقة الجناح، مما أدى إلى أضرار كبيرة وحرائق كبيرة، وأدت إلى سقوط 5 شهداء وفق ما أعلنت وزارة الصحة. الهجوم على منطقة الجناح الليلة الماضية جاء بعد وقت قليل على غارة أخرى نفذها سلاح الجو الإسرائيلي على سيارة في منطقة خلدة في جبل لبنان خارج العاصمة اللبنانية بيروت عند جانبها الجنوبي. سقط شهيدان بالإضافة إلى عدد من الجرحى. أيضا في توقع آخر لليلى عبد اللطيف قالت: سنشهد ب26 حدوث توتر وصراعات على الممرات البحرية. بالفعل أفاد التلفزيون قائلا إن مضيق هرمز من شريان حياة إلى سبب للموت البطيء في أسواق الطاقة العالمية، حيث قال إن النظام الإيراني عمد إلى إغلاق المضيق واستخدامه كما قال المرشد الجديد كورقة ضغط بعد اندلاع الحرب يوم 8 من فبراير الماضي دون جدوى. حاولت الولايات المتحدة الأمريكية جر أوروبا ودول أخرى إلى تشكيل تحالف عسكري لفتح المضيق. ثم قالت ليلى عبد اللطيف في توقع آخر عن النفط العالمي وأسواق النفط، حيث قالت: سيشهد العالم والأسواق النفطية ارتفاع كبير وجنوني في أسعار النفط والغاز، وقد يتجاوز سعر البرميل أكثر من $100. بالفعل بعد فترة أذاع أن أسعار النفط تجاوزت $100 للبرميل الواحد للمرة الأولى منذ عام 2022. ثم في توقع آخر قالت ليلى عبد اللطيف: سنسمع عن قيام دولة عظمى تضع مكافآت مالية خيالية وضخمة مقابل الحصول على معلومات حاسمة. بالفعل أفاد التلفزيون الأمريكي حيث قال بعد توقع ليلى عبد اللطيف
إن الخارجية الأمريكية عرضت مكافأة قدرها 3 مليون دولار لمن يقدم معلومات عن الهجمات على منشآتها الدبلوماسية في العراق. وكانت السفارة الأمريكية في بغداد أعلنت يوم الخميس الماضي عن تعرض مواطنيها وعن أهداف مرتبطة بالولايات المتحدة في العراق لهجمات واسعة من فصائل موالية لإيران. ثم قالت ليلى عبد اللطيف إن أسعار النفط والغاز ستشهد المزيد والمزيد من الارتفاع في الأسعار، مما سيؤدي إلى كوارث غضب عالمية ويؤدي إلى إغلاق معامل ومصانع كبيرة حول العالم. وبالفعل كانت الصحافة العالمية قالت إن الاقتصاد العالمي بات رهينة الحرب مع إيران وسط تحذيرات ومخاوف من تداعياتها. فمع تسارع انعكاسات الحرب في الشرق الأوسط وانتقال تأثيرها من أسواق الطاقة إلى معدلات التضخم والنمو وسلاسل الإمدادات، شهدت أسعار النفط ارتفاعا حادا بعدما جدد ترامب تأكيده على أن القوات الأمريكية ستواصل ضرباتها على إيران لمدة أسبوعين إلى 3 أسابيع إضافية. وماليزيا بدورها أعلنت أنها ستطبق سياسة العمل عن بعد للقطاعات الحكومية ابتداء من منتصف شهر أبريل الحالي لترشيد استهلاك الطاقة أوروبيا. كما حذر بنك إنجلترا من تراجع الإنتاج العالمي وارتفاع مخاطر النظام المالي مع استمرار الضغوط التضخمية المرتبطة بارتفاع أسعار الطاقة. ويأتي هذا بينما يتجه أكبر اقتصاد في أوروبا إلى تعديل توقعاته، حيث خفضت ألمانيا تقديرات النمو إلى 6% لعام 26 مع توقعات ارتفاع الضغط إلى 2.8 نتيجة صدمة الطاقة. كل هذه توقعت به ليلى عبد اللطيف سابقا وبالفعل حدث في العالم. قالت ليلى عبد اللطيف في توقع جديد: ستتجه أنظار العالم مع وسائل الإعلام إلى حلف الناتو بسبب تطورات بارزة، وهنا أرى أن حلف الناتو مهدد بالانقسام ولن يدوم طويلا، وهنا المفاجأة الكبرى بالعالم. وبالفعل حدث توقع ليلى عبد اللطيف بالفعل، حيث أذاعت التلفزيونات والصحافة العالمية صورة للذكرى وصورة للوداع. هل كانت خطوات ترامب هي الأخيرة قبل إغلاق باب الناتو إلى الأبد؟ واشنطن إلى بروكسل كشفت حيث كشفت حرب إيران انقساما غير مسبوق. فبينما يضغط دونالد ترامب بكل ما يأتيه من قوة عسكرية في أوروبا، وأيضا ترامب يتجه إلى الهدنة مع إيران، وذلك يفكر جديا في الانسحاب. ثم قالت ليلى عبد اللطيف إن دولة الإمارات العربية ستشهد وتتأثر بالأحداث القادمة وتعاني من ركود اقتصادي ملحوظ نتيجة الأعباء الكبيرة. بالفعل أذاع التلفزيون الخليجي أن الدول الخليجية ليست شريكة في الحرب، وإلا أنها من أكثر الدول تضررا في الناحية الأمنية والاقتصادية، وكان للحرب تداعيات مباشرة على الأسواق المالية الإماراتية. كل هذه التوقعات حدثت بالفعل من بعد ما قالتها ليلى عبد اللطيف خلال الفترة الماضية إلى توقعات جديدة حدثت بالفعل. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.